قدرنا نديرها. ال interview جات في وقتها من بعد l'album اللي exclusif، واللي كيخلي ال interview plus spéciale هو ما نطرقوش في الالبوم اللي bien sûr غندويو عليه plus الحوايج الاخرين، mais نقدروا ندويو في بزاف د الحوايج اللي من نهار بديتي la carrière ديالك اللي اصلا ما عمرك ما دويتي فيهم، donc انت عارف انا ما كنديرش بزاف، فهمتي؟ Exactement. كندوي في موسيقى، donc ال interview معاك شي لعيبة زعما غتكون spéciale. والله الا فرحان وشكرا بزاف اللي عطيتيني هاد l'opportunité. Thank you. وكاي ضيف دائما نعطي واحد ال cadeau صغيور. Thank you, thank you, thank you حبيبي، merci, merci. جاي العيد. اه oui، ويلي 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 ويلي، داك الشيء البلدي وكذا. او فقيه. Thank you, thank you, thank you. باروك كيصحاب الكولي كيلبس فوقيه، راه كاين اللي عنده العيد كاع ما عيد، فهمتي؟ راه كاين اللي عنده العيد كيف يقل وحده عادي، راه الايام كاملة بحال بحال. فاروق كتصحاب الدنيا شتا باقا في dislike وباقا في اقل حاجة. Thank you, thank you, merci, merci. اقل حاجه، ربي يحفظك. Thank you, thank you حبيبي. وكنوعدكم الاخوان ان في هذا ال interview غتلقاو الاسئلة والاجوبه اللي طالما تسنيتوها من مورا ال intro. So خويا لانكو، بغيت نبدا بالسؤال اللي basique، كنديرو واحد structure في ال interview، نبداو من الطفولة نبقاو غاديين تدريجيا تنوصلوا. السؤال الاول اللي basique هو l'enfance، الطفولة ديالك، فين تزاديتي، فين كبرتي، الحي، الوسط، جينا تعرفنا شويه. انا في المدينه، donc انا ولد المدينه، بديت في المدينه، donc تزاديت في المدينه، كبرت في المدينه. À l'âge de 7 ans تحولنا وليت عايش في بورغون، ce qui fait صافي الحياة ديالي بدات تما وعرفت ناس اخرين، donc وليت ولد بورغون، حيت puisque وقيته صغيرة دوزتها في المدينه، donc اكبر وقيته دوزتها في حياتي حتى لدابا donc c'est بورغون، donc وليت كنتمي لهذيك البلاصه، alors que المدينة بورغون c'est la même région. Donc راه نفس الحاجه، كتقول بورغون، كتقول اونفا، هادشي اللي كتقول كاين. درب الوبيله، هادشي اللي كاين. كتقول نفس الوسط. Oui. اللي by the way انا راه من نفس la zone. هادشي اللي كاين. والله واحدة. Donc تحية لكم الدراري كاع الولاد هنايا، غادي spécial لكم نتوما خصوصا. والسؤال اللي زوين، قلتي دوزتي من حتى l'âge de 7 في المدينه، كيفاش توصف راسك دري صغير ديك الطفوله، primaire، collège؟ اي صراحة كنت مشاكس، مشاكس في صغري، فهمتي؟ انا في ديك البصاره ديال الدراري الصغار، ولكن من صغري كنت نحترم الناس الكبار. OK. Oui. عندي des زعما anecdotes، درت شوية د المباحث. اه bien sûr، كنت باسل مع الدراري اللي زعما في l'âge ديالي، ولكن الناس اللي كبر مني كنت نحترمهم. عندي واحد l'anecdote كضحك، كان واحد الرسول عزاز عليك وكنتي صغير. اللي هما؟ وكنتي كيتسحب لك الا درتي بحال داك ال personnage يوقع لك بحال هو باباي. بوباي، انا بوباي. هكذاك الزبانخ. الزبانخ، نقول لك على الزبانخ، الزبانخ خديتهم بطريقة خايبه، ولكن ما نصح حتى واحد بهم، كون حاجة زوينة اللي يقدر على زعما. واحد الزبانخ عندهم نفس la couleur ديال واحد الحاجة اللي كان فهمتك، donc خديتها، راه كلشي كيعرف علاش كندوي. Donc هذوك هما الزبانخ ديالي أنا. OK، زعما ما بين les anecdotes اللي قدرت نتعرف عليهم هو انه كنتي ما كتحملش تمشي للمدرسه، ملي كترجع من المدرسة كتقول ما كاينش قرايه غدا. ما كنتش كنقرا حيت انا ما عنديش مع القرايه، حيت كنشوفها زعما مزيان تقرا، oui مزيان تتعلم وتعرف من القدام، ما نكرهش زعما بزاف ديال les matières ما يكونوش زعما ضروري خاص تقراهم، واش فهمتي؟ يحبوك فيهم اكثر ما هي لا، حيت خاصها تكون une spécialité من الاول. كيدوي عنده الحق. من الاول خاصها تكون عند الدري صغير une spécialité اللي تشوفوا شنو. بصح من عش الطفل خاصك تعرف الدري اش باغي وديه لحاجة واحده، ولا ما تبقى تقول لي نشاط العلم. هو هذيك الحاجة اللي غادي تبرزطو دابا، هو باغي يطلع ماتش، انت غتبقى تقري فيه شي حاجة اخرى، فهمتي؟ غادي تكتل عليه القراية، فهمتي؟ بالنسبة لي انا المدارس ان شاء الله من القدام 2050 يديروا مدرسه ديال العربية، يديروا مدرسه ديال الفرنسية، مدرسه ديال ال maths. حيت دابا الدري الا كان عنده مع الفرنسي وبقيتي تقري الفرنسي، عربية، ال maths، فلسفة، راه غينسى، راه المهم عرفت. هو واعر فيها وتعاونوا فيها، ماشي يقرا كلشي وترونو والساط كتشارجي. انا وياك واش تعاقل على التاريخ والجغرافيا هذا الشعر. والتربية على المواطنة وما عاقلش عليهم. جمعية الأباء. Mais قريناهم. C'est ça. Alors que حنايا اي حاجة عرفناها. حنا كنتعلموا من ال vécu ديالنا. donc اي حاجه زدتي منه، عرفتيها، ما فاتك بوالو، كتعاون بها هذوك الناس اللي جايين. كتقول لهم OK، تقدر تخلي هذه الحاجة هذه وتعلم حاجة اخرى، ولا تفوكس على هذيك الحاجة اللي انت كتعرف دير. c'est ça. voilà. donc تماما، c'est vrai que ديما خاص الدنيا فيها تقلبات. تبغي تكون تلعب كرة ما غتلعبهاش، تبغي تكون محامي تقدر ما تنجحش، تبغي تكون هادي بوليسي، سير مع الدنيا على حساب التقلبات. فين ما داتك سير مع الدنيا هادي، راه مباشرة غتفهموها. خاصك تاكومباني بالعلم الحياة كيف ما كيسميوها. voilà، بال vécu ديالك. خاصك تعاون الناس بهذاك الشيء اللي نتايا طحتي فيه. هما زعما ما سلكك. كيسمعوش، اش هي دوي معاهم، راه ما كيسمعوش اخويا انكوني، راه ما كيسمعوش. ما عرفتيش ليه مزيان. تعلمتي منه. voilà، تعلمتي منه، c'est le vécu. donc في هاد الباب نيت، ملي كنتي صغير كنت عزيز عليك الكورة، ياك؟ bien sûr. ديال بصح. bien sûr. donc شنو كنتي بغيت تكون ملي كنتي صغير؟ واش لعاب ولا؟ الصراحة ما كنتش باغي، ما كنتش عارف راسي شنو غادي نكون. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل. بنادم الانسان من صغرو خصو يعرف راسو، خصو يعرف راسو شنو انا علاش هنا، انا شنو كندير هنا، انا شنو كنتسنى رمضان، كنتسنى العيد، كنتسنى نهار السبت مع 12 oui باش نفرح ما نقراش لحد. لا صافي، خصني نفيزي ال plan اتي، وماشي مشكل. مثلا لما نجحش ليا هاد ال plan نفيزي plan اخر، ما نجحش غنفيزي plan اخر. ما يمكنش تبقى عايش هكا، ما يمكنش. Donc كتبقى تحفر هنا وهنا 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 حتى كتشوف le point fort ديالك في واحد le milieu، و après tu fonces في هذيك اللعيبه. ويمتى حسيت؟ ماشي ضروري milieu، يقدر يكون défense، يقدر يكون attaque، ماشي ضروري milieu، المهم اكون معاهم وصافي. حسيتي بانك عندك واحد الامتياز ولا زعما عندك واحد انا الامتياز aptitude؟ الامتياز كنت كنحس به فاش كنت صغير، كنت زعما كنحس بالامتياز في la boxe. OK، c'est vrai، حيتاش جدك هو champion d'Afrique. كنت كنمشي تريني تا واحد الايام التيكواندو، يلا جيت جديد اصلا، واحد خونا ما كيعرفش يلعب داير فيها قبيح، فهمتي معنا كتكويري، هو كيسحب راه كورة هي، هزني خبطني. قلت لي شوف، غتخرج برا غنتحاسبو. قلت لي دابا كاين ال coach ما ندويش معاك. قلت لي بسالة هادي، بدات تهز وتخبط فيا قدام الدراري والدريات. قلت لها روح، حطيت لهم الصمطه تم، كانت عندي صمطه صفراء باقي ما حطيته ومشيت. والله الا كنت باغي نكون بنادم كيحقرك اصلا، شايفنا يلا جينا حتى 5 سنين وانت كتريني وهازنا خابطنا، اش غنولي؟ فين غنوليو معاك؟ نخرج، خرجت. ياك، في la boxe. اه، il était champion d'Afrique. زعما الا جيت نعاود لك على l'histoire هادي، زعما جدي كان اول champion d'Afrique غادي يلعب للمغرب. Mais ما كانش كيلعب للمغرب في المغرب، كان كيلعب للمغرب في فرنسا. voilà، في هادشي ايام الاستعمار. OK، donc كي représenter البلاد. so je pense الاب ديالك تا هو اللي rentré la boxe وعنده علاقة بالرياضة كبيره. جدي كان champion وما خلاش ولادو يلعبوا، alors que هما كانوا عندهم le talent في la boxe، ما بغاهمش يديروا واحد le sport اللي غادي تاكل فيه العصا. ملي كتكون في واحد الميدان كتعرف كاع السلبيات. تقدر ما دير sport تاكل العصا، واش فهمتي؟ والعصا راه ماشي هي بق بق بق، راه كاينه واحد العصا اخرى بلا بق بق بلا والو، واحد العصا كدوز اخرى من التحت، ماشي العصا تما، ماشي هذيك العصا. ريكو فيلونهوف كلا قتله في مصر وعادي كياكل نوتيلا وكي هادي ومبزل من هنايا. ديال voilà، هو اللي كان فاهم هذاك الشيء، فهمتي؟ je pense que والوالد زعما كان من بعد فاش ما دارش la boxe دار arbitre، كان دار l'arbitrage في la boxe وصافي. هو il avait la technique وكان عارف وكان il était un grand boxeur حتى هو، فهمتي؟ يكون لعب كان واش نبداو داوين عند ال boxe هنا؟ يقدر يكون دماغه ماشي ديال القرايه، يقدر يكون عنده واحد la recette اللي انت ما عارفوش، يقدر يجيب ليه بزاف الفلوس، واش فهمتي؟ الهدف هو يحقق العيش ديالو. donc انا مني وجبد راه فاش يكون عندي ولدي راه غادي orienter، حيت بسبب ال vécu اللي دوز انا فهمت باللي خاصك t'orienter، ماشي خاصك imposer عليك واحد الحاجه. شي اللي t'imposa ات عليك واحد الحاجة اللي انت تكون كتفهم فيها، يقول لك بنادم دير، تقصح راسك وانت ما تبقاش باغي ديرها، واش انا فهمتي؟ في هذا الباب هذا كنظن كاين strict minimum هو حتى الباك، c'est un strict minimum. à partir من تما يتبع des passions ديالو في ال lycée، collège، ومن تما يمشي معاه فيما بغا. bien sûr، خاص ضروري accompagner ولدك وتشوفوا شنو الحاجة. هادشي اللي شفنا حنا مبقيناش باغي نولد، مبقيتش باغي نولد الولد كاع. بقاو يقول يا ولد المالك نموت انا، بقى يقول يا ولد المالك باكا كيخصها الهضرة وانا ميت. ولد المالك يا جاجي باكا فيها جا ها ها. بلاش اخويا، بلاش ندي سري معايا اخويا، احسن مشاكل طلع هبط. والصيف كل عام الصهد عليه. اللي واعر فيها وتعاونوا فيها، تكون صاحب. ماشي voilà، ماشي imposer عليه واحد الحاجة اللي هو ما كتعجبوش. كتشوفها فيها. وتا الا دارها وكان واعر فيها، راه يكون واعر فيها بزز منه، غير حيت بغى ي prouver لك باللي هو راه هو واعر، ولكن يقدر يكون واعر في حاجة اخرى اللي هو بغاها هو، ماشي بغيتيها ليه انت. احسن حاجة هي تجمع شنو كتبغي. يعني الدري الصغير خصك تبقى معاه، عارفو واش باغي. خدمة donc. ولا جري معاه، جري معاه، خليه يخرج مع صحابو وقف تبع الرجالة كبار في الدرب وبقى جاري مع ولدك. كتشوف فيه اش كاين، اش بان لك، فهمتي؟ كاراتي، كورة، قرايه، دار قرايتو، راه ولدك هذاك. انا ان شاء الله نولي شي وليد غنربيه مزيان. السلام، قولي سلم على العائلة، قولي سير العائلة، سير يلا سير سلم على العائلة. تعطيها تكون عندك تولي في هاد الباب نيت من الحي، المدينة القديمه، وشي حاجة اللي كت contradicta شوية مع l'image ديالك ديال alien الخضار وكذا اللي كتقولها في تراكاتك. mais بزاف الناس كنلقاهم واخا هكاك ما عارفينهاش، انت t'es un pur ودادي. Oui، ودادي ودادي ودادي. Donc كيفاش جا حب الفريق؟ شنو كان لك الفريق ولاي درجه، فهمتي؟ انا نرجع معاك للور، عرفتي علاش؟ حيت جدي قبل ما يدير la boxe كان كيلعب في l'USM. l'USM كانت قبل من الوداد، وكان جدي كيلعب كره. الوداد تيندمج، و l'USM كانت قبل من الوداد. و après كان ديما كيدير des gestes بيديه هكا، كي couvrir على بنادم بيديه، ويضحك معاه، ضحك مع l'entraîneur، قال له ما خاصكش تلعب كره، انت خاصك دير la boxe، puisque انت كت couvrir بيديك بحال هكا كتخشي البنادم، خاصك دير la boxe. هو مشى دار la boxe هكا. ولا champion. ولا champion، واش فهمتي؟ Alors que هو كان خاص يكون زعما plus que champion d'Afrique، كون حلو لي البيبان. لوكوس. OK، اي نعم، كندوي عليه دابا شي 2014. كاين شي راب؟ حيت OK، لا، حيت projet دابا في هاد الوقيته نقدر ندير les promos، نبقى ندير les promos حتى ندخلو لك راسك باش يعجبك. انا غنلوحو دابا هكا، عجبك دابا وهذاك، ما عجبكش دابا غير عجبك. من بعد البوم هذا ولا EP. من بعد. وراه دي واحدة من اكثر النقاط اللي كيتقالوا عليك، فهمتي؟ بزاف التراكات اللي في الاول كيتنتقدوا، من بعد كيوليو des hits. خير مثال عندنا featuring مع سيبا، فهمتي؟ ملي خرج، فهمتي، ما خداش داك الاقبال، وهذه من بعد شحال، عامين واقيلا، هادو رجع ولا hit، وماشي اول. ماشي غير هذاك ال track، oui، بزاف ديال التراكات اخرين، oui. Donc بحال قلتي موسيقتك بحال سابقه الوقت. فهمتي، كتجي حتى من بعد اش كتولي hit. كوني زوين. حيت هاد اللعيبة ديما كطرى ليا، فهمتي؟ كنحاول نفهمها ولكن ما لقيت لها زعما شي تفسير. حتى شي explication. Mais واحد النقطة اخرى في نفس الباب هي ال lyrics. بزاف الا ما حطوش خداو ال lyrics قدامهم باش يبقاو غاديين معاك في شنو كتقول. بالنسبة لي انا روابا ما تكتبش على l'instru، كتب ويجيب الله l'instru. كتب بحال الشعر، من الشعر مالو كانوا كيكتبوا على l'instru؟ كتب راه ما عندك، كتب ويجيب الله l'instru. انا بالنسبة لي هذا هو الراب. اما تشد l'instru علاش تكتب عليه؟ لا لا، كتب عاد تجيب l'instru، حيت الافكار ما يطيحش مع l'instru. تقدر مثلا غير شي كلمة بق بق تهرب لك على l'instru، تقول لا ما نديرهاش نحيدها، وهذيك هي المقوده. هذيك الكلمة تقدر تكون هي المقوده. لا ايوا باش ما جاتش مسكينه مع l'instru. واذا حنا بدا خصو اللي يكتب بلا l'instru، المقودين راه كيكتبوا بلا l'instru. يقدر شي مثلا، يقدر شي واحد يسمع تقول لك كتب لي شنو كيقول، ما يقدرش. Voilà، donc je suis dans la bonne voie، خاصني انا نبقى سايقك باش تمشي معايا في هذيك la bonne voie. وانا احسن حليوه ولا inconnu ولا طوطو. مثلا ثلاثه. تمشي بوحدك، لا، هكا هكا دار في الحياه. راه des peintres ما تفهمش l'art ديالهم حتى لواحد النهار. Donc انت t'es contre تشرح شنو كدير. انا تقدر الا ما فهمتيش داك الشيء حتى مورا 200 عام. ما عنديش مشكل، ولكن المهم انا عارف داكشي اللي كندير راه واعر وغادي تفهم واحد النهار. عنده معنى deep، فهمتي؟ Voilà، غير انت باقي ما واصلش لهذيك la maturité باش تفهمني. C'est ça، داكشي كنت اللي كيشرح علاش التراكات ديال كينجحوا من بعد وقت، كيعاودوا ينجحوا plutôt. حيت بنادم كيبقى يسمع لهم بزاف، بحال شي فيلم كتفرجي فيه المرة الاولى ولكن زقلتي بزاف ديال les détails، واش فهمتي؟ فاش تعاود تفرج فيه مرة ثانية غتعاود تعرف بزاف ديال les détails اخرين de plus. تزيد تزيد تزيد. كل ما زدتي تفرجتي فيه غادي تزيد تعرف بزاف ديال les détails اخرين. Donc كنرجعوا للنقطة ديال انه كتبدا كاين النقاط اخويا. واحد المجهود ولا c'est du talent ديالك اللي ماشي شي حاجة بسيطة باش تكون شي ريمه بسيطة ولا هذيك، تخدم des méthodes اللي انك لا خديتي ال lyrics داك الشيء راه عنده deep. انا درت review مثلا ملي سمعت الالبوم بلا lyrics ماشي هو ملي خديت ال lyrics وقريته. Oui، متفق معاك. والسمعة الاولى ماشي الثانيه. انا راه صحابي اللي كيسمعوني زعما كيسمعوا زعما كوبليات ديالي زعما قبل ما نسجلهم، ولا ما شرحتش لهم شنو كنقول exactement، ماشي غير شنو كنقول وشنو الابعاد ديال هذاك الشيء، عرفتي؟ كنشرح لهم. لا لا، غنكون احسن من طوطا، والله تحسن من طوطا. شنو الابعاد؟ الاخر عنده الارقام، الاخر من ناحية الارقام هو الاول، الاخر ايوا مقلوب، فهمتي؟ الاخر مدير عنده ارقام، داكشي علاش هو الاول. دابا الصراع كاين صراع، ولكن خصنا نشوفو في الاخر باش يخرج. ديال هذاك الشيء هذا باش يقولوا لي واو، واش فهمتي؟ من الاول غادي يجاوب داك الشيء زعما OK. ما عندوش معنى. Mélodies هكا زعما OK، موسيقى واعره. ونكون احسن من حليمه. وكيفهموا شوية ويزقلوا شويه، ولكن خاصك تفهم كلشي. وحليوه احسن من طوطو، وانكوني احسن من طوطو. فاش كتفهم كلشي عاد باش كتقول OK، c'est de l'art. Mais يمكن علاش كنرجعوا لهاد النقطة هادي؟ علاش كاين بزاف les passages publics ديال soit des rappeurs، انا déjà انترفيوت شي وحدين منهم، ولا des beatmakers ولا des ingés son، هما اكثر وحدين كيشكروك وكيشكروا موسيقتك، هما اللي فاهمين ديال بصح. هما اللي فاهمين كيفاش كتبدا الخدمة de A à Z. عارفين ال parcours. كل حاجة خصك تعاوق. قود عليهم انكوني صراحه. واش فهمتي؟ وكاينين بزاف ديال les étapes، كل étape خاص تعطيها بزاف ديال الوقت. Donc c'est pas كيفاش انت كتجيك تحرق كاع المرات. C'est pas la même. تزيد غير هكاك. واحد النقطة اللي من أكثر النقط المهمة واللي je pense الأغلبية اللي كيتفرجوا يبغيو يعرفوا الجواب ديالها، هو في المسيرة ديالك ولا مؤخرا غبرتي جوج غبرات اللي نقدروا نجمعهم في غبرة واحدة، اللي هي ما بين مورا الألبوم حتى تقريبا split في خرجتي هي عاد الصراحة راه غبرة وحده. خرجتي عاد ثلاثة les morceaux في وسط هاد هي هاد ال période. هذوك les trois morceaux غير زعما en attendant split. أنا هنا اللي هو كنفكر عمر انكوني دار شي feat هو طوطو، عمرهم داروا شي feat، غير من ال feat غنعرف شكون المقود فيهم، ولكن واقيلا عمرهم ما داروا.